احنا هو الشعب الوحيد اللهجة تاعنا مختلفة، في الشرق، في الغرب، في الوسط، في الشمال، في الجنوب، وين خلاص الدنيا. Par exemple في العاصمة يقولوا نحبك، في الشرق يقولوا نشتيك، في الغرب يقولوا نبغيك، في القبايل يقولوا حملخكم. يجي لك واحد مصري ولا بدي اتعلم اللهجة الجزائري، احنا في لهجتنا مش فاهمين نفسنا، تدخل تحشر نفسك ليه.